اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا محمد عبدک ورسولک النبی الامی وعلی آل سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد صلاة تکون لک رداء وَلَهُ جَزَاءً وَلِحَقِّهِ أَدَاءً وَآتِهِ الْوَسِيلَةَ وَالْفَضِيلَةَ وَالْمَقَامَ الْمَحْمُودَ الَّذِي وَعَدتَّهُ وَاجْزِهِ عَنَّا مَا هُوَ أَهْلُهُ وَاجْزِهِ أَفْضَلَ مَا جَزَيْتَ بِهِ نَبِيًّا عَنْ قَوْمِهِ وَرَسُولًا عَنْ أُمَّتِهِ وَصَلِّ عَلَى جَمِيعِ إِخْوَانِهِ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصَّالِحِينَ يَا أَرْحَمَ الراحمين اللهم اجعل فضائل صلواتك وشرائف زكواتك ونوامي بركاتك وأواطف رأفتك ورحمتك وتحيتك وفضائل آلائك على سيدنا محمد سيد المرسلين ورسول رب العالمين قائد الخير وفاتح البر ونبي الرحمة وسيد الأمة اللهم ابعثه مقاما محمودا تزلف به قربه وتقر به عينه يغبطه به الأولون والآخرون اللهم آته الفضل والفضيلة والشرف والوسيلة والدرجة الرفيعة والمنزلة الشامخة اللهم آتي سيدنا محمدا الوسيلة وبلغه مأموله واجعله أول شافع وأول مشفع اللهم أزم برهانه وثقل ميزانه وأبلج حجته وارفع في أهل إليين درجاته وفي أعلى المقربين منزلته اللهم أحيينا على سنته وتوفنا على ملته واجعلنا من أهل شفاعته واحشرنا في زمرته وأوردنا حوضه واسقنا من كأسه غير خزايا ولا نادمين ولا شاكين ولا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وآته الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته مع إخوانه النبيين صلى الله على سيدنا محمد النبي الرحمة وسيد الأمة وعلى أبينا سيدنا آدم وأمنا سيدتنا حواء ومن ولد من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وصل على ملائكتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وعلينا معهم يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار عدد ما نزل من أول الدنيا إلى آخرها من قطر الأمطار وعدد ما نبات من أول الدنيا إلى آخرها من النبات وأشجار صلاة دائمة بدوام ملك الله الواحد القهار اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكرم بها مثواه وتشرف بها عقباه وتبلغ بها يوم القيامة مناه ورداه هذه الصلاة تعظيما لحقك يا سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد هاء الرحمة وميم الملك ودال الدوام سيد الكامل الفاتح الخاتم عدد ما في علمك كائن أو قد كان كلما ذكر وذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكرك وذكره الغافلون صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك لا منتهى لها دون علمك إنك على كل شيء قدير
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد الذي هو أبهى شموس الهدى نورا وأبهرها وأسير الأنبياء فخرا وأشهرها ونوره أزهر أنوار الأنبياء وأشرفها وأودهها وأزكى خالقة أخلاقا وأطهرها وأكرمها خلقا وأعدلها. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد الذي هو أبهى من القمر التام وأكرم من السحاب المرسلة والبحر الخدم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتأثرت العوالم بطيب ذكره ورجاه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم سيدنا محمدا وعلى سيدنا محمد كما صليت وباركت وترحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة وارحم سيدنا محمدا وعلى سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة واجزي سيدنا محمدا وعلى سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد كما أمرتنا أن نصلي عليه وصل على سيدنا محمد كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء. اللهم صل على سيدنا محمد أكرم أسلاف القائم بالعدل والإنصاف المنعوت في سورة الأعراف المنتخب من أسلاف الشراف والبطون الزراف المصفى من مساسي عبد المطلب بن عبد المناف الذي هديت به من الخلاف وبينت به سبيل العفاف. اللهم إني أسألك بأفضل مسألتك وبأحب أسمائك إليك وأكرمها عليك وبما مننت علينا بسيدنا محمد نبينا صلى الله عليه وسلم فانقذتنا به من الضلالة وأمرتنا بالصلاة عليه وجعلت صلاتنا عليه درجة وكفارة ولطفا ومنا من إعطائك فأدعوك تعظيما لأمرك واتباعا لوصيتك ومنتجزا لموعودك لما يجيب لنبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في أداء حقه قبلنا إذ آمنا به وصدقناه واتبعنا النور الذي أنزل معه وقلت وقولك الحق إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأمرت العباد بالصلاة على نبيهم فريدة افترضتها وأمرتهم بها فنسألك بجلال وجهك ونور عظمتك وبما أوجبت على نفسك للمحسنين أن تصلي أنت وملائكتك
علی سیدنا محمد عبدک ورسولک ونبیک وصفیک وخیراتک من خلقک افضل ما صلیت علی احد من خلقک انک حمید مجید اللہم ارفع درجاتہ واکرم مقامہ وثقل میزانہ وابلج حجتہ واظہر ملتہ واجزل ثوابہ وأدی نورہ وآدم کرامتہ وألحق به من ذریته وآل بیتہ ما تقر به عیناہ وعظمہ في النبیین الذین خلوا قبلہ اللہم اجعل سیدنا محمدا اکثر النبیین تبعا وأکثرهم عذراء وأفضلهم کرامة ونورا وأعلاهم درجات وأفصاهم في الجنة منزلا اللهم اجعل في السابقين غايته وفي المنتخبين منزله وفي المقربين داره وفي المصطفين منزله اللهم اجعله اکرم الاکرمین عندک منزلا وافضلهم ثوابا واقربهم مجلسا واسبتهم مقاما واصوابهم کلاما وانجاحهم مسألة وافضلهم لديك نصیبا واعظمهم فيما عندك رغبة وانزله في غرفات الفردوس من الدرجات الأولى التي لا درجات فوقها اللہم اجعل سیدنا محمدا اصدق قائل وانجح سائل واول شافع وافضل مشفع وشفعه في امته بشفاعة يغبطه بها الاولون والآخرون واذا میزت عبادك بفصل قضائك فاجعل سیدنا محمد في الاصدقین قیلا واحسنین عملا وفی المہدیین سبیلا اللہم اجعل نبینا لنا فرطا واجعل حوضہ لنا موئدا لأولنا وآخرنا اللہم احشرنا فی زمرته واستعملنا فی سنته وتوفنا على ملته وعرفنا وجهه واجعلنا فی زمرته وحزبه اللہم اجمع بیننا وبینہ کما آمنا به ولم نراه ولا تفرق بیننا وبینہ حتی تدخلنا مدخلہ وتوردنا حوضہ وتجعلنا من رفقائه مع المنعم علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا الحمد للہ رب العالمین اللہم صلی علی سیدنا محمد نور الہدی والقائد الی الخیر والدائی الی الرشد نبی الرحمت وامام المتقین ورسول رب العالمین لا نبی بعدہ کما بلغ رسالتک ونصح لعبادتک وتلا آیتک واقام حدودک ووفا بعہدک وانفذ حکمک وامر بطاعتک ونہا عن معصیتک واولی ولیک الذی تحب ان توالیہ وعدا عدوک الذی تحب ان تعادیہ صلی اللہ علی سیدنا محمد اللہم صلی علی جسدہ فی الاجساد وعلی روحہ فی الارواح وعلی موقفہ فی المواقف وعلی مشہدہ فی المشاہد وعلی ذکرہ اذا ذکر صلاة منا علی نبیک اللہم ابلغہ منا السلام کما ذکر السلام والسلام علی النبی ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ اللہم صلی علی ملائکتک المقربین وعلی انبیائک المطہرین وعلی رسولک المرسلین وعلی حملۃ عرشک وعلی سیدنا جبریل وسیدنا میکائیل وسیدنا اسرافیل وسیدنا ملک الموت وسیدنا رضوان خازن جنتک وسیدنا مالک وصلی علی الکرام قاتمین وصلی علی اہل طاعتک اجمعین من اہل السماوات والارضین وارضین اللہم آت اہل بیت نبیک افضل ما آتیت احدا
من أهل بيوت المرسلين واجزي أصحاب نبيك أفضل ما جزيت أحدا من أصحاب المرسلين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم وأموات واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على النبي الهاشمي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد خير البرية صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه جزيلا جميلا دائما بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله ملء الفضاء وعدد النجوم في السماء صلاة توازن السماوات والأرض وعدد ما خلقت وما أنت خالقه إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استرنا بسترك الجميل برحمتك يا أرحم الراحمين. یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا احمد یا حامد یا محمود یا قاسم یا عاقب یا فاتح یا شاہد یا حاشر یا رشید یا مشہود یا بشیر یا نذیر یا داعٍ یا شافع یا ہاد یا مہد یا ماہن یا منجن یا ناہن یا رسول یا نبی یا امی یا تحامی یا ہاشمی یا ابتاہی یا عزیز یا حریص علیکم یا رؤوف یا رحیم یا طٰہٰ یا مجتبیٰ یا تاسین یا مرتضیٰ یا حامیم یا مصطفیٰ یا یاسین یا اولیٰ یا مزمل یا ولی یا مدثر یا متین یا مصدق یا طیب یا ناصر یا منصور یا مصباح یا عامر یا حجازی یا تراضی یا قریشی یا مدری یا نبی توبت یا حافظ یا کامل یا صادق یا امین یا عبداللہ یا کلیم اللہ یا حبیب اللہ یا نجی اللہ یا صفی اللہ یا خاتم الانبیاء یا حسیب یا مجیب یا شکور یا مقتدر یا قوی یا حفی یا مأمون یا معلوم یا حق یا مبین یا مطیع یا رسول الراحت یا اول یا آخر یا ظاہر یا باطن یا نبی الرحمت یا یتیم یا کریم یا حکیم یا سید یا سراج یا منیر یا محرم یا مکرم یا مبشر یا مذکر یا مطہر یا قریب یا خلیل یا اللہ یا خلیل یا مدعو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا مالک یا قدوس یا سلام یا مؤمن یا مہیمن یا عزیز یا جبار یا متکبر یا خالق یا باری یا مصور یا غفار یا قہار یا وہاب یا رزاق یا فتاح یا علیم یا قابض یا باسط یا خافض یا رافع یا معز یا مذل یا سمیع یا بصیر یا حکم یا عدل یا لطیف یا خبیر یا حلیم یا عظیم یا غفور یا شکور یا علی یا کبیر یا حفیظ یا مقیت یا حسیب یا جلیل یا کریم یا رقیب یا مجیب یا واسع یا حکیم یا ودود یا مجید یا باعث یا شہید یا حق یا وکیل یا قوی یا متین یا ولی یا حمید یا محصی یا مبدع یا معید یا محیی یا ممیت یا حی یا قیوم یا واحد یا ماجد یا واحد یا احد یا صمد یا قادر یا مقتدر یا مقدم یا مؤخر یا اول یا آخر یا ظاہر یا باطن یا ولی یا متعال یا بر یا